على انتهيته. بصوا يا جماعه هو ملوش دعوه، ملوش دعوه، هو عايز يشوف انتهيته يجي عليها على طول. ده تسيبه بقى وتسيبه ايه؟ هتعمل ايه؟ انت بتقول لي ايه؟ الدكر عاشق يعني ولا ايه؟ ايه ده ايه ده ايه ده؟ ايه اللي هتعمله؟ ايه ده؟ طلع على حسابك يا اوف. ها؟ طلع على حسابك. هيطير ولا ايه؟ دول يا جماعه جوشه خشله. ايه؟ روح امشي قدام. امشي قدام شويه. طيب كده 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 كده. ايوه كده. روح. بص يا جماعه ده ذكر بيتسمى كلب انتايه يعني. ما تخافش. بيتسمى كلب انتايه الذكر ده. بصوا هو المفروض لو مفيش انتايه يجري يهرب، لا شايف انتايته عمال يجي عليها. حط له حجر يمكن حاجه خلص. هو هيطير. سيبه سيبه مش هيضيع. مش هيضيع والله. بصوا جاي على النتايه، جاي على النتايه، على انتايته. بصوا يا جماعه هو ملوش دعوه، ملوش دعوه، هو عايز يشوف انتايته يجي عليها على طول. ده تسيبه بقى وتسيبه يجري ورا النتايه ما يحصلش حاجه. اهو اهو بصوا يا جماعه. كام دول يوم؟ كام؟ بصوا واقف على هذا ذكر عاشق للنتايه. طياره ولا طياره؟ مجايز خايف، مجايز خايف الذكر يطير. اهو دول جوشه خشله يا جماعه. ما شاء الله لا قوه الا بالله. ايوه اسمه ايه؟ شيخ شو الله. كمان يا باشا كده يا عم. لا مظبوطين ما شاء الله.